واعرة واعرة خوتي. دوك هكا كيما راهو الترتيب الحالي، رانا مع الماريكان طايحين. كيما راهو الترتيب الحالي خوتنا، احنا الفرق اللي نقدروا نطيحوا معاها ماريكان. عندك هاد ال groupe تاع مصر، عندك ال groupe تاع كندا، وعندك ال groupe تاع كولومبيا. هادوما اللي نقدروا نطيحوا معاهم كي نتكلاسيو troisième. ولو كان نكلاسيو الثانيين نطيحوا في ال groupe تاع اسبانيا. والمشكل ال groupe تاع اسبانيا، الكاب فير راهم لاصقين في الروضه. الماتش الجاي وشنو؟ الكاب فير مع السعوديه. لو كان تربح الكاب فير تولي 5 نقاط، فهمتوا؟ لو كان l'Uruguay تربح اسبانيا ويديروا match nul. احنا المهم نيفيتيو ال groupe تاع اسبانيا. علاش؟ انا حابين نطيحوا كاحسن ثالث. احسن ثالث تيفيتي ال groupe تاع اسبانيا كاع، فاهم؟ طيحاهم les groupes تاعنا: كندا، هاهو ماريكان، مصر، كندا، ماريكان، مصر، ولا تاع كولومبي. وعندنا هذا كولومبي برتغال. هادو هما ال groupes اللي نقدروا نطيحوا معاه. عندك هاد ال groupe تاع البرتغال، كولومبي، كونغو. عندنا ال groupe تاع مصر، ايران، la Belgique، نيوزيلندا، ماريكان والعراق وهادو. وعندك كندا و la Suisse. ان شاء الله القرعة طيحنا في équipe اللي نقدروا نافونسيو معاها للادوار المتقدمة من كاس العالم. تحياتنا.